اليوم جبت لكم ان غاتو او بوم. واش نسحق في هذا لو غاتو؟ او ديبو عندي تفاح، خديت تفاح نحيت له لا بو، قشرته. الوغ درت له شويه. نتوما التفاح شحال حبيتو، شوفوا على حساب لو غاتو تاعكم، على حساب لو مول تاعكم، على حساب. انا هنا خديت 5 حبات وشنو صغار، درت نحيت لهم لا بو، قشرتهم، درت لهم قارص باش ما يكحليش، وزدت لهم 25 غرام دو بور. هاي لك درت لهم 25 غرام دو بور. نشعلو نخليهم يطيبوا شويه، نخليه يطيب، ومن بعد نزيد له كي يبدا يطيب شويه، تبدا تذوب هذيك الزبده، نزيد له 20 غرام دو سكر. هاوليك من بعد نزيد له كي تذوب هذيك شويه الزبده، يبدا يتقلى شويه، نزيد له 20 غرام دو سكر، نخليه يسو كاراميليز شويه، يتكاراميليزا شويه، ومن بعد نحيه. اونتر طون نجوز لو بسكوي تاعي، لو غاتو هذاك تاعي واش فيه 4 حبات بيض. هم ليك انا درتهم جاوني شويه صغار، صافي درت 5 حبات صغار. نسحق السكر 130 غرام دو سكر. عندي 60 غرام دويل، ومن بعد دوك نقيسو لكم بالمغرفه شحال يجيب لا كويير سوب. 60 غرام تاع الزيت، و 60 غرام تاع الحليب، ان ياغورت ناتور، شويه لا فاني، و ان ساشي د لوفور شيميك. دوك ندوزو لطريقه التحضير. هاي لك هذيك الزبده تاعي راهي بدات تذوب شويه، خليوها تذوب شويه، ومن بعد نزيدو لها لي 20 غرام قلت لكم دو سكر، 25 غرام دو بور، ونزيد 20 غرام دو سكر، نخليه ا بتي فو يذوب شويه هذاك السكر، ومن بعد نطفي عليه. كي يذوب كامل هذاك السكر نطفي عليه. الوغ نجوز نخلط هذوك البيض. نجوز نزيد لهم 130 غرام، قلت لكم 130 غرام دو سكر. الوغ في البيض ولا كانوا حبات كبار، باسكو كاين دي فوا البيض هذاك الكبير 3 يكفي، هاد لو غاتو 3 زو يكفي، ولا كانوا صغار دي فوا يجوا هذوك الصغار 4 ا 5، تقدروا ديروا 4 ا 5، مي سينو ولا كانوا كبار 3 يكفي. راني زدت هذوك 130 غرام دو سكر، نزيد نخلط. راني خلطت البيض مع السكر، دوك نجوزو نديرو هذاك الزيت قلت لكم 60 غرام. انا 60 غرام هذوما وزدت قستهم في الميزان، اللي ما عندوش الميزان نقول لكم بلي كويير سوب شحال يجي. الوغ 1 2 3 4 5 6 7 9. فوالا نجوز نخلط هذوما. والحليب لا ميم شوز، قلت لكم 60 غرام دو لي، كيف نجوز نقول لكم بلا كويير سوب شحال يجيني. الوغ 1 2 3 4 5 6 كويير هكداك، 6 مغارف تاع الحليب. ونزيد 1 ياغورت ناتور. نزيدو شويه لافاني، ندوز نخلط كلش. كاش 2 كويير كافي هكداك، باسكو هادي صغيره، سي اون كويير صغيره 2 هكداك. نجوزو نخلطو هادوما، ومن بعد نزيدو الفرينه 200 غرام بلس ان ساشي د لوفور شيميك. هاوليك دوك نجوزو نزيدو هذيك لا فارين، ونزيد هذاك لو ساشي د لوفور شيميك كما قلت لكم. لا لوفور توجور مع الفرينه. ندخل هذيك لا الفرينه ونخلط بلا سباتول.
فوالا هاي لك لا فارين راني فرغتها، قلت لكم نخلط بلا سباتول. خديت ان مول انايا تاع 18 سنتيمتر دو ديامتر، هاوليك لو مول، هاوليك تاع 18 سنتيمتر دو ديامتر. درت له بابي دي كويسون باش ما يلصقليش، دهنتو كامل. نجوز دوكا نفرغ هذاك التفاح اللي طابلي، نجوز نفرغو. هاوليك نحطو من التحت ونفرغ هذاك لو ليكيد، نفرغو من الفوق. الوغ اوني اوبليجي دو فير لو بابي كويسون باش ما يلصقش، باش من بعد تقدروا ديموليوه. هاوليك نفرغ هذاك لو ليكيد من فوق. فوالا. الوغ نشعل الفوغ à 180 degrés، نخليه يطيب 35 à 40 minutes، température 180. دوك يطيب نعاود نولي ليه. هاوليك لو غاتو تاعي فاش خرج لي ابري ما ديموليتو. هاوليك نجوزو دوكا نديرو له شويه كونفيتور دابريكو من الفوق، ومن بعد نقطع لكم ان مورسو ونوريكم كيفاش جاني. فوالا هاوليك لو غاتو كيفاش جاني. فوالا خرج هايل بزاف ساهل. هاوليك ها يجيك هنا شويه مشمخ تاع على جال التفاح هذاك. فوالا جو بريف ان شاء الله تسيو هاد لا ريسيت. et à la prochaine vidéo.